السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أسد من قناة أسد IR. اليوم سوف نبني بيتا على البحر. كيف تبني بيت على البحر؟ طبعا أنا كنت مكمله. نحط ريجست، نحط هذا، نيجي هيك. يا طبعا تقدروا تبنوه هيك. طبعا كرياتيف لأنه أنا بفرجيكوا كيف بيت منيح. أنا بتحتاج كتير أشياء. طبعا حطوا لايك ان شاء الله تحطوا لايك وانا بعمل كمان فيديو. قولوا لي ايش بدكم اعمل فيديوهات. فوداعا وداعا.